اهلا بيكم في فيديو جديد على قناة توب 5. واللي اول مرة يشوفنا، احنا قناة متخصصة في ترشيحات الافلام والمسلسلات. اشترك فيها وفعل الجرس واستنى كل جديد. مكملين معاكم في حلقات المسلسلات اللي بدأناها معاكم من حلقتين بأفضل مسلسلات تركية وأفضل مسلسلات أجنبي جديدة، واللي ما شافش الحلقتين دول هسيب لكم لينكات ليهم في وصف الفيديو تحت. النهاردة بقى الجزء الثاني من أفضل 5 مسلسلات كورية. المسلسلات اللي معانا النهاردة مسلسلات حلوة جدا، ونوعنا فيها ما بين الكوميدي والتاريخي والرومانسي والجريمة. ده غير كمان إن أهم حاجة في مسلسلات النهاردة إنها من اختيارات الجمهور. الحلقة دي هي اللي خدتها من تعليقاتكم في الحلقة اللي فاتت اللي عجبت ناس كتير جدا. عشان كده بتمنى اختيارات النهاردة برضو تعجبكم، وما تنسوش تسيبولنا ترشيحاتكم في الكومنتات تحت. ويلا بينا نبدأ حلقة النهاردة. في المركز الخامس اخترنا مسلسل جريمة أكشن من إنتاج 2021. بيحكي المسلسل عن الجندي السابق في القوات الخاصة كيم ويجي، اللي اتقتلت أمه من سنين على إيد واحد. بس القاتل ده بعد لما دخل السجن مات وهو في السجن، بس موته ده ما كانش كافي عند كيم عشان يشفي غليله. فبنلاقي كيم دلوقتي شغال سواق على تاكسي. يبان في العادي إنه تاكسي عادي جدا، إنما في الحقيقة هو تاكسي مختلف تماما عن أي تاكسي، لأنه هو ومجموعة تانية من السواقين اللي معاه في نفس الشركة، وبما فيهم كمان صاحب الشركة، عاملين شركة تانية. الشركة دي بتساعد الناس على الانتقام. يعني ايه بتساعد الناس على الانتقام؟ يعني اي حد ظلمه وما خدش حقه منه، هم يجيبوا له حقه منه. الوظيفة دي بقى عجبت كيم جدا، لأنها بتساعده إن ينسى اللي حصل لأمه. على مدار حلقات المسلسل بقى بيساعد كيم ناس كتير جدا اتظلموا زيه بالظبط. مسلسل حلو جدا واوعى تفوته. 듬직한 일꾼이 필요하긴 한데 한번 생각해봐. 진문 단속 잘하고. 도대체 이런 사안을 우리가 외면하면 누가 이 사람들 억울함 풀어주겠냐고요. 당신 같은 사람들이 일을 제대로 했으면 내가 여기서 이런 얘기 할 필요가 없었겠지. 이봐요! في المركز الرابع اخترنا مسلسل جريمة وأكشن حلو جدا من إنتاج 2023. بيحكي المسلسل عن رجال الأعمال الكبيرة اللي بيفترسوا أي حد ضعيف بسبب الحوجة للفلوس، وبالذات بعد الظروف الصعبة جدا اللي عملها انتشار مرض الكورونا في العالم. بيحكي المسلسل بقى عن ضحية من الضحايا دي، وهي أم كيم اللي عندها قهوة صغيرة. وطبعا القهوة دي وقت الكورونا ما كانتش بتعمل أي حاجة، وده اللي اضطرها انها تاخد قرض من واحد من الناس اللي بيدوا قروض بالفوايد. وهي كانت فاكرة انه بيديها القرض عشان يساعدها وخلاص، انما طلع ليه اغراض تانية ورا القرض ده. وده اللي خلى يبقى في طار بينه وبين ابنها الملاكم كيم اللي بيشتغل في كذا مكان. ده غير انه بيدخل مسابقات ملاكمة عشان يقدر يأمن دفع الإيجار، لحد ما هيجي يوم ويتهجم على أمه الناس اللي عايزين فلوسهم ده. وده اللي خلاه يبقى أهم حاجة هو عايزها في حياته إنه ينتقم منهم. يا ترى بقى هينتقم منهم ازاي وهيعمل ايه؟ كل ده هتعرفه في احداث المسلسل الروعة ده. 목다 알았지? 이거는 누구 하나 죽어야지 끝나는 전쟁이야. 내 밑에서 일할래? 우리 복서잖아. في المركز الثالث اخترنا مسلسل دراما كوميدي بس حلو جدا من انتاج 2019. بيحكي المسلسل عن فندق دي لونا او فندق القمر. ده مش فندق عادي زي اي فندق، لا ده مكان خارق للطبيعة. الفندق ده اللي حتى ما تقدرش تشوفه بالنهار. ده غير ان ضيوف الفندق مش زوار عاديين، لا دول ارواح على اشباح ما خلصوش شغلهم في الدنيا، فبيجوا الفندق عشان يخلصوا اللي وراهم ويرجعوا تاني. بس الفندق ده الوجود فيه ليه قواعد يستحيل انك تقدر تكسرها، لان العواقب بتاعتها بتكون صعبة جدا. بيحكي المسلسل بقى عن كانج، ودي مديرة الفندق اللي قدرت تديره لمدة 1000 سنة،
واللي بتقابل المدير الجديد تشا اللي فضلت 20 سنة مستنياه يجي عشان يمسك الفندق. تشا اللي وافق يشتغل في الفندق ده لأنه وعد باباه إنه هيشتغل هناك. يا ترى بقى ليه وعده الوعد ده وهيعمل ايه في الفندق مع كانج؟ كل ده هتعرفه في أحداث المسلسل الروعة ده. Tungkol sa'yo at sa hotel na to. Paano kung ang masungit na hotel owner at matatakutin na manager ay ma-inlove sa isa't isa? Mula nung unang beses na makita kita, hindi ka na mawala sa isip ko kahit minsan. Sa pag-usbong ng dahon at sa pagbukadkad at pagkalanta ng mga bulaklak, magpapatuloy ng pagdaloy ng oras para sa'yo. Makakaya bang buhayin ng pagmamahal ang pusong patay na? Korea's biggest Hotel Del Luna. Magbubukas na ngayong November 18. في المركز الثاني اخترنا مسلسل تاريخي كوميدي رومانسي من إنتاج 2020. بيحكي المسلسل في العصر اللي احنا عايشين فيه ده. واحد شغال طباخ في السفارة اللي بيجيلها زيارة من السفير الصيني، بس بيبلغوه قبل ما ينزل الأكل إن السفير ده عنده حساسية من شوك السمك. وحظه بقى الوحش اللي بان من أولها لما لقى السفير فعلا شوكة في الأكل، وده تسبب في فصله من الشغل. وهو في يوم قاعد في البيت لقى ناس جايين عايزين ياخدوه عشان يحققوا معاه تقريبا بسبب حادثة السفير ده. وهو بيهرب منهم يقع من البلكونة وراسه تتخبط عشان يصحى بعد كده يلاقي نفسه مش في بيته ولا في السجن ولا حتى في القبر ولا في المستشفى. ده بيلاقي نفسه رجع عصر جوسون، والأدهى من كده كمان اللي لقى نفسه رجع في شكل ملكة من مملكة جوسون. يا ترى بقى هيعمل ايه وهيعيش ازاي؟ كل ده هتعرفه في أحداث المسلسل الروعة ده اللي لو ما شفتوش لازم تدخل تشوفه. 나는 단 한 번도 왕이 되고 싶은 적이 없습니다. 허수아비 왕은 더더욱. 언제나 겸손한 그 모습 잃지 마세요, 주상. 우리가 준비하는 건 권력과 명분의 싸움입니다. 권력자들을 우리가 처단할 수 있는 유일한 방법은 그들의 부패를 확실한 문서로 증명하는 것. 직접 마주해보니 확실히 중전의 상태가 온전치 못합니다. 너무 막힘이 없달까요? 우리에겐 누구인지보다 누구여야 하는지가 더 중요합니다. 얼마나 걸리겠나? 궁 안이라고 안전한 것이 아닙니다. 언제나 빠져나갈 구멍은 있는 법. 물을 통해서 몸이 박힌 거야. 돌아가자. 내 삶으로, 소중한 내 몸으로. في المركز الأول اخترنا مسلسل جريمة وغموض من إنتاج 2017، بس من المسلسلات اللي عملت شهرة للمسلسلات الكورية زي مسلسل ماوس كده. بيحكي المسلسل عن المدعي العام هوانج موك اللي بعد ما عمل عملية في المخ تسببت العملية دي في إنه يفقد المشاعر تماما، يعني ما بقاش عنده أي مشاعر تجاه أي حاجة. وبسبب الفساد الكبير اللي كان في مكتب النائب العام فضل لمدة 8 سنين شغال لوحده لحد ما هيجي يوم ويكتشفوا جثة مقتولة ويتولى هو التحقيق في القضية دي. عشان تشارك معاه في التحقيق هان جين اللي بقالها شهرين بس متخرجة من أكاديمية الشرطة، لكنها كل الناس بتقول إنها هتكون شاطرة جدا، وده نتيجة ذكائها الشديد. اللي بعد كده بتبدأ تتحد مع المدعي العام عشان يبدأوا يحققوا في القضية، واللي أول ما بيبدأوا التحقيق في القضية بيكتشفوا فساد لا يمكن أي حد يتخيله. يا ترى بقى هيكتشفوا إيه وهيحاربوه إزاي؟ كل ده هتعرفه في أحداث المسلسل الروعة ده اللي يستحقه بكل جدارة إنه يكون هو الأول معانا في حلقة النهاردة. 그놈은 우리 법까지 다 벗겼는지도 몰라. 증기 없어서야. 물증이 없으니까 물타기 하는 거라고. 그 사람이 범인이라고 생각하세요? 내가 아니야! 범인이 아니라 용의자야. 범인 만들어서 증거를 하려. 사람 무시하지 마. 니들 목숨 나한테 달려서 알아? 난 믿을 수 있겠어요? 아직은 아무것도 모릅니다. 지금 이렇게 아무것도 안 보이는 거죠. ترشيحاتنا عجبتكم؟ اعمل لايك للفيديو واكتب لنا رأيك في الكومنتات، ولو لسه مش مشترك في القناة اشترك وفعل الجرس واستنى كل جديد. خلص الكلام، سلام.